لقضاء مصالح شخصيه. وانتهى، وهذه حابين نقولوها. مرحبا بكم شكرا. نقول كلمة فقط. احنا لما حكينا على الزواج، حكينا على القبائل، حكينا على كذا، سامحوني، احنا الناس الجزائريين نعتزوا بزاف بالتاريخ نتاعنا، نعتزوا بزاف بالتاريخ نتاعنا تاع الامة الاسلامية وتاع الامة العربية وتاع الدول اللي قامت في الجزائر، من الدولة الزناتيه او الدولة العثمانية او الدولة زيانية. او دولة الباي او دولة الجزائر. نعتزوا بالتراث الجزائري. حنا وقتها بداتنا الحمية وبداتنا الغيرة على التاريخ نتاعنا وعلى اصولنا وعلى لغتنا وعلى ديننا، لانه بعض الناس من منطقة بعيدة من واحد الدشره انتهكوا كل المحرمات، انتهكوا المحرمات الدينية وسبونا في الدين نتاعنا وعداو الدين نتاعنا وعداو اللغة نتاعنا وعداو حتى العرق نتاعنا، وقالوا لنا ما كنش عرب، اصلكم امازيغ بالسيف، فهمتني؟ لا، حنا نعرفوا اصولنا، نعرفوا النسب نتاعنا مليح. انا نسكن في قسنطينه، قسنطينه تعيش فيها 48 ولايه، ونتحدى اي واحد يقول لك قسنطيني منين، فهمتني؟ نتحدى اي واحد. انا من قسنطينه، الناس تعتز بماسينيسا ويغاط، انا ما نعتزش به لانه خاين وخان قرطاجه. انا نعتز بحنبعل، بهانيبعل وبقرطاجه، فهمتني؟ قرطاجه اللي دخل اوروبا كاملة استعمرها عن طريق الفيلة، وكانت دولة عريقة جدا، دولة فينيقيه. انا نعرف التاريخ تاعي، فهمتني؟ فانا لما نلقى الانسان كيما واحد امير، ما نقولش، يطعن في الشيخ ابن باديس زعما بالوثائق، انا ندافع، نعم، انا ندافع على ابن باديس، انا ندافع على ابن باديس، ماشي لانه قسنطيني، ندافع على ابن باديس. تفضل الاخ من الجزائر، ندافع على عميروش، ندافع على الامير عبد القادر اللي طعنوا فيه، ندافع على الامير عبد القادر، ندافع على الامير عبد القادر على عقيدته وعلى الصوفية نتاعو وعلى الاشعرية نتاعو وعلى المالكية نتاعو وعلى الجهاد نتاعو. وحتى اللي ما يقولوا هو استسلم، نقول لهم ما استسلمش، لانه لما لقى في الصف الاول ناس من بلاده بعد جاو حاربوه، تم اضطر انه يدير هدنه. احمد باي دخلوا على la brèche في قسنطينه، تلقاو حاجة اسمها la brèche، دخلوا على la brèche، دخلوا عليها les zouaves بقية الفرنسيين، ودخلوا داروا مجازر في قسنطينه، وداروا مجازر في أوزواحي في ال الشيخ، وداروا مجازر في الميليه وكذا. هذا التاريخ نعرفوه مليح وحنا ما كناش نجبدوه، لكن لما هما طعنوا فينا وطعنوا في التاريخ تاعنا، حنا من حقنا تكون عندنا حمية وتكون عندنا غيره اكثر من الغيرة نتاعهم. وما يخدعنيش بكلمه خاوه خاوه. خويا نهار تكون خويا، نهار ما تضرنيش وما نضركش. اما ان انا عندي محرمات وعندي مقدسات، كي تقيس المقدسات هذه نحافظ ولو 40 مليون، يقيس الوحدة تاع الشعب الجزائري والوحدة تاع التراب الجزائري والمقدسات تاع التراب تاع الجزائريين، انا هذا 40 مليون اللي ضدها ونكون مع الاستاذة صالحي. وانا الاضمن اللي تقلق في الصفحة تاع الاستاذة صالحي، لانه واش نلقاوه من ميساجات، من تعليقات، تهديدات بالقتل، تهديدات بالخطف، سب، قذف، كذا. من حقنا نتقلقوا لان هذه الاستاذة ختنا ونتقلقوا على كل الجزائريات، فهمتني؟ فهذا هذه حنا كي ما كناش، حنا كي كنا زواف، حنا كي كنا زواف فينا نقول الناس هادو منين جابوا هذا المشروع الانفصالي، منين جابوا هذا المشروع تاع الماك، منين جابوه من 48 و 63 و 80، وجابوه ايضا في 79، جابوه نحكيو هذا التاريخ، نحكيو باش نقولوا منين باش نجيبوا منين هادو اللي قال فيهم. قدم هنا باش نسجل، الجزائر قدم هنا رجال باش نسجل. كنا فرنسا خير من الفرنسيين. نعم، شكرا الاخ فيصل، تفضل الاخ.